الو سيدي عسيله، واش وصلتي يا ولاد برحيل؟ ياك ما دختي في الطريق؟ يا وصلت قردوش، هاد ال village محال واش كتوصلوا الشتا. واك يا لطيف، الا ما كنتيني تشد في راسك غيجيك اكتئاب. نسى عليك ولاد برحيل دابا والشتا، المهم هو تقضي الغرض تما وترجع بخير. بيني وبينك ما كاين ما احسن من اوناين، واخا ما فيها فرماسيانات، هيا بعدا كتشم فيها ريحه الماء. يا الله قطع قردوش. راني وصلت عند الطبيب دابا. غير سمح لي يا سيدي عسيله، ما نقدرش نشخص الحالة ديالك، خاص ورا لينا التلفازه. غنعمر لك ورقة ونصيفطك لتارودانت، تما يديروا لك راديو. واخا سي الطبيب، انت غير ارى ليا ديك la carte، انا اللي عارف فين غنمشي. المهم تلاقى معايا في نص الطريق، البلاصة اللي سالا فيها الكودرون، جيب معاك الحمار باش توصلني الدوار. كون غير صبرتي وتزويتي لتارودانت باش تعرف مالك وشنو دارك. انا عارف مالني، خاصني غير القرموم ونولي لاباس، وما تارودانت غيصيفطوني تا هما الاكادير. انا نجيب هو اللي مريض ليا هاد الساعة. المهمة اللي كلفتك بها قردوش ما بغيت حد يعرفها، هادشي بقى بيني وبينك وكاروك على حسابي. كون هاني يا سيدي عسيل.